قبل ما ندخلوا للملف السياسي سأعود لأنه عندي ملف سياسي نناقشه معك شوية. الآن في إطار الاستراتيجية الوطنية لمحاربة وباء كورونا تم اعتماد بروتوكول علاج اللي هو دواء الكلوروكين زيتروماكس. في فرنسا صار جدل، ولكن في النهاية وافقوا على تحت ضغط الشارع كما تقولين. يعني إيمانويل ماكرون وافق على استعمال هذا الدواء في الجزائر. هل ترين أن هذا الدواء حقيقة سيحد من انتشار وباء كورونا؟ شوف، الكلوروكين والزيتروماكس c'est un protocole déjà اللي نستعملوه للأشخاص اللي في مرحلة متقدمة من المرض. هذه الأولى. وباش تستعمله ويكون ناجح لازم يكون المريض عنده une surveillance rigoureuse في un service de réanimation، مراقبة طبية دقيقة في الإنعاش. هذا البروتوكول كيفاش قبلته وزارة الصحة الفرنسية والحكومة الفرنسية. إذا لن يستعمل على الجميع. دوك أنا نفهمك اون ديتاي حكاية الكلوروكين كيفاش. وعلى كثير من الأطباء والعلماء راهم سيبتيك، راهم ماهمش قابلين هذا البروتوكول، والكثير ان تعاطفوا معاه، والكثير قال لك احنا ما عندناش الحل، احنا اليوم في حرب، دونك انا عندي عصا، ما عنديش رصاص، ما عنديش كلاش، نضرب بالعصا خير من الموت. لوجيك، سي اون لوجيك. بروفيسور، المشكله تاع بروفيسور راول انه احنا علميا وطبيا نعلم انه 80% من الحالات في الكورونا فيروس ترتاح سبونتانيمون. يسوفي باك تعسو، ما يديرش ديزانفيكسيون غراف، باسكو الحاجه اللي الناس مش تهضر عليها بلا اغلبيتهم يديروا فشل كلوي فونكسيونيل تسمى ترانزيتوار. سي توت ان تروك. دونك حنا اليوم كي نقولوا لا بريزون شارج من بعد لي مودياليز ومن بعد بوكو شوز اللي ما عندناش، ناقصين بزاف عندنا في الجزائر اليوم. طيب اليوم l'Europe واش دار l'OMS et l'Europe des comités scientifiques en Europe ils ont décidé باش يديروا 4 مجموعات لتجربه الدواء. اليوم الشعب الجزائري، المواطن الجزائري لازم يفهم جيدا واش هو البروتوكول هذا وطريقه التعامل معه. داو 4 مجموعات، في واحده مجموعه مدوا لها الكلوروكين وزيتروماكس، البروتوكول تاع بروفيسور راول. مجموعه مدوا لها الانترفيرون وتريتمون تاع انتي اتش ضد السيدا، لانه هناك تشابه بين فيروس كورونا وفيروس السيدا. مجموعه داوها تيموا، ومجموعه مدوا لها نوتر بروتوكول كو جو كوني با. دونك 4 مجموعات. سما انت باغ اكزومبل نمدلك باراسيتامول وانت عندك الكورونا، نمدلك باراسيتامول ونتهلا فيك، وهذاك العلاج يعني مرحله التجريب كلها. دونك هاو يدير في 4 مجموعات باش يشوفوا اسكو إلي فريمون افيكاس ولا سيتي ان اكسيدون. هذوك اللي كان يرتاحوا كانوا حيرتاحوا كلكو سوا. جيد، نحنا حنعتبروا بلا لو بروتوكول هذا افيكاس ويداوي، نروحوا نخطينا من التجارب افيكاس ويداوي وكلش. المشكله اليوم في الجزائر انه باش دير الدواء هذا لازمك دير الديبيستاج. نعاودوا نرجعوا للبدايه. إذا الدولة ما اتخذتش قرار صارم بإجراء التحليل والفحص بطريقة شاملة دو فاسون تري ماسيف، ما رايحين نديروا والو، رايحين للكارثة. ما تجيبليش الدواء إذا أنا ما على باليش اسكو جو سوي مالاد أو با، كيش تمد لي الدواء؟ هذه كيفاه؟ ودوكا راني نداوي أنا نداوي مليون، وعندي مليون في الشارع مصابين ما على باليش بهم. نزيدك حاجه خطيره، مازلنا في الشق الطبي، 14% من الاشخاص اللي ارتاحوا في الصين عاودوا رجع لهم المرض. هذه معلومه خطيره يعني. لذلك اليوم فرنسا واش قررت وبعض الدول قرروا انهم يبرولونجيو تمديد الحجر الصحي التام والكلي، زادوا اسبوعين. وانا نعلمك بلي راني باسكو راني نتابع في الخبراء، وعندي اصدقائي في مصالح الانعاش، قلت لك اغلبيه مصالح الانعاش التوانسه والجزائريين، قال لك بلي رانا مازلنا ما وصلناش لاكبر عدد من الوفيات. علاه قاعدين يهضروا كيما هما سي دي سيانتيفيك، قاعدين يحسبوا في لي مالاد غراباتير، لي مالاد اللي راهم في حاله خطيره في المستشفيات. يقول لك بلا لو بيك مازال على اسبوعين باش نوصلوا لاكبر عدد من الوفيات. الناس راهم يموتوا لهم 400 اليوم، ويقول لك مازلنا ما وصلناش للو بيك. اذا في الجزائر نتوقع، انا نحكي لك واش كاين، ربي يستر فقط. يعني طبيا احنا يعني انا طبيا وعلميا مانا جاهزين، يعني مانا جاهزين اصلا. والمشكله سيكو مازال هم مش حابين يفهموا بلاك لازم تجيب لي كيت دو ديبيستاج، لازم ان ديبيستاج ماسيف. فرنسا دير 5000 تحليل في اليوم، الولايات المتحده وصلوا ل 180,000 تحليل في اليوم، المانيا 10,000 تحليل في اليوم، انت دير لي 60.
زعماكش معناها بين 60 وبين 5000 ولا ما على بالك 2500 في شهر، فرنسا دير لك 5000 في نهار، وتقول لي الوضع تحت السيطره. ما كانش وضع باش تسيطر عليه، الوضع ماهوش عندك، ما تعرفوش واش هو الوضع باش يعني الوضع انفلت. ما عندكش المعلومه باش تسيطر، لازم تكون عندك المعلومه. انت ما عندكش المعلومه، ما على بالكش شحال عندك من مصاب اليوم في الشارع، كيفاش تقدر تسيطر عليهم. طيب نزيدك معلومه اخرى علميه. انا بعيدا عن البلاطوهات التلفزيونيه تاع نضع لوروب، انا ما نشوفش تاع الجزائر خلاها ما باش نتفاهموا الايام هذه، راني نتبع غير وين الناس تقول الحقيقه. يعني هنا ما نقولوش الحقيقه، بون نقولوها نص نص. البارح لو ديريكتور دو سونتي جينيرال مسيو سالومون تاعنا في فرنسا واش يقول، وما يقولوليش علاه تاخذي الواحد بفرنسا، الفيروس جبناه من فرنسا، الفيروس تاعنا وتاع فرنسا إلي سيميلير، جبتي بزاف لي زيميغري لازم تقارن بفرنسا، تو نا با لو شوا، هلا غالب تبعيه مانيش انا اليوم اللي حنحبسها لك، تبعيه موجوده من وحتى فرنسا طبيا يعني كانت متطوره مقارنه بالجزائر، يعني حبينا ولا كرهنا. ما كومباريش، لا وجه للمقارنه، انا عملت لها وعملت هنا ولا باليش كاين. اصدقاء يقول لك الديريكتور دو سونتي ديجا قاعد يقول بلا عندهم 3300 حاله خطيره في الانعاش اليوم. علاه يمد في الرقم هذا هو اليوم؟ يمدوا باش الناس على بالها واش قاعده تستنى من اموات غدا. يعني مصارحه الراي العام لتحضيره لما هو قادم. هذه هي السياسه يعني. اكيد، والمصارحه ايضا باش يفهم الراي العام اللي هو ديجا عنده درجه من الوعي شويه تفوت تاعنا كمان، باللي راهو لازم يقعد في دارو. البارح وفاه فتاه اللي عندها 16 سنه، سبورتيف دو نيفو مش فريمون اون اتليت، خرجت خطره واحده في الحجر الصحي. باش نقول لك بلا سي با سيونس اكزاكت، الفيروس هذا مازال هما في الدراسات عليه. واحد ما يقول لك لا ساي سي ريغلي، هذا البريكولاج لازم يحبس. واحد ما على بالو المعطيات الكامله. كون جات الامريكان، كون جات ترامب عنده المعلومات على الفيروس، ما يديرش واش راه داير، ماهوش اون ايتا داليرت، هو لاغوغون اللي ما على بالو بحتى واحد. لو فيروس قاعدو اجونو. واش الشيء اللي يخلي الخطاب باش تفضلي نكمل لك هذه بك مازلنا في الصحه. يقول لي البارح صديقي، يقول لي ابتسام كاين 4 كا اللي راهم يطيحوا لنا كوم دي موش، وقال لي بلا رانا نحولوا في جميع الاسره العاديه نحولوا فيها لاسره انعاش. وسرير انعاش معناها 1.5 مليار، ما معناهاش ريسبيراتور تاع 200 مليون باش نفهمك. يقول لي اليوم راه الحالات الخطيره هي لي فيمور المدخنين، لي زوبيز السمان، لي زيبرتوندو، وهذه اللي مانيش قادره نفهمها باسكو لي زيبرتوندو يعني اللي عندهم ضغط الدم يعني ماهمش دي زيمينو ديبريمي، يعني المناعه تاعهم راهي كوريكت جينيرالمون. لي زيبرتوندو اي لي ديابيتيك. وهناك الحالات الشاده، الشباب اللي ما عندهم حتى مشكل، ساعة تظهر لهم حالة من هذا النوع، شاب صحة جيدة 24 ساعة 48 ساعة يفقدوه، لأنه تحول الفيروس. نجم مش جميع الفيروسات تتغير، بس ينجم فيروس واحد يتحول. علاه لو كونفينمون ابسولو؟ ونزيد نعاود نولي، حنا الجزائر اليوم باش تدارك الوضع لازم ان ديبيستاج ماسيف، وحالا القرارات اللي كانت تتخذ حالا لازم تتخذ حالا اليوم. ان ديبيستاج ماسيف، لازم نعيروا للناس كل، لازم نحوسوا على المرض في جميع الولايات ونديروا الحجر الصحي بطريقه صحيحه. لي دومي ميزور، انا دوك كنت في المارشي مجايزه على المارشي تاع الشراقه غاشي كبير، السيركولاسيون في الطريق. يعني انت مع خيار التشخيص والتحليل الكامل لكل المواطنين، مع الزامهم بالبقاء في البيوت على كل التراب الوطني، على كل التراب الوطني اكيد. ونزيد بصح نأكد مع اخذ اجراءات اقتصاديه لحمايه الفقراء.